علاش علاش؟ كنت سارح في منامي، ضيعتي لي l'affaire، ما تحشميش. L'affaire هي كي تنوض كي سيادك تصلي الفجر وتروح تشري لنا الحليب باش نديرو ال flan والخبز والتمر باش نفرقوا الصيام. ما راكيش غالطه الروجه، بصح تعرفي رمضان بلي يغلبني ونبغي نرقد له. ها حسني عاوني، راه بدات بالمنام. تشك يا ما يغلبك راه قدك هذا بزله راس راس ونشوفوا شكون يغلب. عاودينا عليه الشيطان، رمضان قد ولا حنايا. ايا ها déjà كلشي راها تغني، ناس بكري يقول لك هدر وتصنت للفال. الشيطان راه مربوط وانت راك مطلوق، هيا دير حسابك. خطاتك الروجه، خليني نرقد ومور الفطور ندابز له بلاتاي والشاميه. صحة، on verra. سعدو، شكون صايم فيكم؟ كريمة كريمة، راكي صايمة، ديريها هاك. ايا ما نخافش عليك، راكي صايمة. نقريتي ساعتي، مازال وقتك، راكي عاد صغيرة. خلونا نرقدو هذا ولا كيفاه؟ ها درديز هضره ما فهمتش، روح لجواني. استيتش، انت محال تصوم بالليدو، انت غير تحكي تشك. المقلوعه، دوك نمشي لها. الدودة الدودة، كليتي كاع عباد الله. داود عمي الروجه، هبلتيني، ركبتي لي المناطوط في عقلي ورجلتي في قلبي، حسبت كاع شكاين ماكي. غير بوبياتي راني نعلم فيهم في الصيام والاخلاق والتربيه، ديش دخلك انت؟ شكون يقدلك اساسا فينا؟ ما خليتي عباد الله، ما خليتي بوبيات. شو دخلك بين الرجل وبوبياتها؟ الها غير مع اللي راه غالبك. تي كاع مريضه، كاش قال يغلبني انايا؟ يا درا ليموني ويا درا triceps اللي نقبه هرسه. راه غالبك رمضان. انا فكرتيني انا في رمضان، يعطش المرء او يجاع. شفيتني، روح ترقد ودي روح، كي أدى المغرب نوضك. يا وحدي أبن حي يا ما توحشتك، هذا وين غادي نولي بنادم، هذا وين غادي يولي فيا الروح. يا الكوزينة عيطتها المال. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. غدا الوالي jus d'orange، jus d'orange تاع التفاح. صحتك حميدوش. الله يسلمك الروجه. راك كليت رمضان يا المعلم. شو؟ هذاك الاذان اللي سمعته ماشي تاع المغرب، تاع العصر، كان في تليفونك. يا والناس تصوم 30 يوم وانا غادي نصوم مهدوم ليه، غادي نصوم مهدوم ليه.